الله السلام عليكم شباب، تحياتنا لكم. يوم جديد وفيديو جديد من قناتكم الاولى الخاصه بالبلاء بالبرنامج. اشترك لايك للفيديو يوصل لك اي شيء جديد محدثكم عليه صياد. فقره من الالف الى الياء، هاي الحلقه الثالثه. عنوان الحلقه، او اذا تريدون تطلعون على الحلقات اللي قبلها راح تلقون قائمه تشغيل. دخلوا على قوائم التشغيل راح تلقون الحلقات السابقه، وهاي الحلقه الثالثه هم راح تنزل وياهم بالقائمه مال التشغيل. عنوان الحلقه: الفرق بين الطور والوحشي. هوايه من الشباب مثلا يخابرني عدد من الوحشيات اللي نعرضهن يقول لي هذا الطور، او عندك طور او غيره، او مرات للاسف انه اكو جنايه كباريه يعني قدماء بالهذه ويكتب طور اول عزله، او طور خام، او طور صيد جديد. صديقي وعزيزي، اكو فرق من السماء للقاع بين الطور والوحشي. هسه شو تقول لي شنو هو الطور؟ شلون نقول فشي مسوي ابديت للوحشي، يعني اكو تطور بينه وبين الوحشي من السماء للقاع. اكو وقت يعني يجوز يبدي من 3 اشهر فما فوق. نرجع وياكم لقطعة التصوير. الفرق الاول بين الطور والوحشي هو عامل الوقت. الطور حتى يصير الوحشي، حتى يصير طور اكو فرق بالوقت، يعني اقل مده وهي شهرين فما فوق. يعني انا ليش اهل البصره يعجبوني بالجنيان الوحشي كلش؟ اهل البصره يجيني لك الوحشي سنه كامله وما يسميه طور، سنه كامله ويسميه خام الطير، سنه كامله ويقول الطير ما فاتح. اهل البصره لان عندهم روح طويله كلش ويا البلبل، وصبر كلش ويا البلبل، ويعرفون البلبل ايش ضام ما ضام. فلذلك لانه بلابلهم قويه وصعبه، يعرفون ان الطير ايش قد ما يظل بالقفص راح يجدد بروحه. فيظلون سنه وسنتين ويقول الطير ما فاتحه، سنه وسنتين ويقول لك الطير هذا وحشي. زين، فهذا النظام مالته. فهذا الفرق الوحشي عن الطور. اول فرق وهو فرق الوقت، لان هذا اول ما تصيده هذا وحشي ما معروف، خام احنا نسميه. ما تعرف انه هذا الطير راح يفتح عندك او ما يفتح، ما تعرف انه هذا الطير بيطور لو ما بيطور. شنو معنى الطور؟ الطور هو النوع الغنائي، او الحد او النوع اللي راح يقرا بيه، او المستوى اللي راح يقرا بيه. ترى هو الطور موضوع جايبين من الطرب. المهم، لذلك ما نعرف احنا هذا خام وحشي، هذا لازم يظل يسمى وحشي خام لحد ما يفتح وتسمع انه بيه لسانات قويه وحلوه حتى تسميه طور. من يبدي يقرا بلسان ثابت، من يقرا بلسان ثابت هذا يسمى طور. المهم، فهذا ما يسمى طور الا يعبر فتره من الوقت بعد ما نتاكد انه هذا الطير بيه لسانات، بيه حنجره، بيه ثبات بالقرايه مالته، ما بيه رفيع، يلا يسمى طور. بعدها الفتره الاولى كلها لازم نسميه خام وحشي. يعني 6 اشهر يجوز، او شهرين، قلت لكم يعني هاي اقل شيء شهرين، اكثر هو مرات حتى سنه يوصل. هذا طبعا كل سنه اقطع انه حتى اكمل الفيديو بسبب الصوت. الشغله الثانيه نوع اللسانات مالته. يعني يجوز انت اليوم انت عندك وحشي اوكي، وفتح عندك الوحشي وبدا يقرا عندك الوحشي، لكن شنو الفائده؟ ما بي لسانات، بي بس صياح بصياح. هواي اكو مناطق البستان مالته يغلب عليه الصياح، يعني بلابلها ما مخرجه غير بس صياح ويطوات صياح فقط، او الوريور مسيطر عليها. زين، هذا تسميه طور؟ هذا ما يسمى طور. هذا الطير يعني تعبان ما بي مستوى، الا هو كان الوحش كان يساوي بالفلوس مالته. ليش اكو وحشيات اكو اختلاف بالاسعار مالتهن من السماء للقاع، وليش اكو مكانات تنجيني واكو مكانات ما تنجيني. الشغله الثالثه اللي فرق هو بين الطور وبين الوحشي الركود مالته، او الطير من يجلس. يعني هسه احنا هذا الوحشي، هذا وحشي، هذا شوفوه مثبة الطير من بدينا التصوير ولي هسه، هذا نسميه، نظل نسميه وحشي. الطور ايش وقت يسمى الطور؟ الطور من يركض بالقفص، من يصير ثابت قدامك، من يقرا قدامك، او يفاري قدامك، او يطق جناح قدامك، او يبروز قدامك، هذا يلا يسمى طور. لذلك يا صديقي وعزيزي اكو فرق شاسع بين كلمة الطور والوحشي. ما يصير انت اليوم تصيد بلبل وتسميه طور، ما يصير انت تعرض بلبل صيد جديد تكتب عليه صيد جديد طور. فماكو شيء، لازم انت تكتب صحيح، تفتهم صحيح، حتى الهواية تنشرها بطريقة صحيحة وتوصل المعلومة للجناية الجدد بصورة صحيحة. تحياتنا.